أنشد أبو الطيب هذه القصيدة الرائعة في مدح علي بن إبراهيم التنوخي. أحاد أم سداس في أحادي ليلتنا المنوطة بالتنادي، كأن بنات نعش في دجاها خرائد سافرات في حدادي. أفكر في معاقرة المنايا وقود الخيل مشرفة الهوادي، زعيم للقنا الخطي عزمي بسفك دم الحواضر والبوادي. إلى كم ذا التخلف والتواني، وكم هذا التمادي في التمادي، وشغل النفس عن طلب المعالي ببيع الشعر في سوق الكساد. وما ماضي الشباب بمسترد، ولا يوم يمر بمستعاد. متى لحظت بياض الشيب عيني فقد وجدته منها في السواد. متى ما ازددت من بعد التناهي فقد وقع انتقاصي في ازديادي. أأرضى أن أعيش ولا أكافي على مال الأمير من الأيادي؟ جزى الله المسير إليه خيرا، وإن ترك المطايا كالمزاد. فلم تلق ابن إبراهيم عنسي وفيها قوت يوم للقراد. ألم يك بيننا بلد بعيد فصير طوله عرض النجاد؟ وأبعد بعدنا بعد التداني، وقرب قربنا قرب البعاد. فلما جئته أعلى محلي وأجلسني على السبع الشداد، تهلل قبل تسليمي عليه وألقى ماله قبل الوساد. نلومك يا علي لغير ذنب، لأنك قد زريت على العباد، وأنك لا تجود على جواد، هباتك أن يلقب بالجواد. كأن سخاءك الإسلام تخشى إذا ما حلت عاقبة ارتداد. كأن الهام في الهيجة عيون، وقد طبعت سيوفك من رقاد. وقد صغت الأسنة من هموم فما يخطرن إلا في الفؤاد. ويوم جلبتها شعث النواصي معقدة السبائب للطراد، وحام بها الهلاك على أناس لهم باللاذقية بغي عاد. فكان الغرب بحرا من مياه، وكان الشرق بحرا من جياد. وقد خفقت لك الرايات فيه فظل يموج بالبيض الحداد. لقوك بأكبد الإبل الأبايا فسقتهم وحد السيف حاد. وقد مزقت ثوب الغي عنهم، وقد ألبستهم
ثوب الرشاد. فما تركوا الإمارة لاختيار، ولا انتحلوا ودادك من ودادي، ولا استفلوا لزهد في التعالي، ولا انقادوا سرورا بانقيادي. ولكن هب خوفك في حشاهم هبوب الريح في رجل الجراد، وماتوا قبل موتهم، فلما مننت أعدتهم قبل المعاد. غمدت صوارما لو لم يتوبوا، محوتهم بها محو المداد. وما الغضب الطريف وإن تقوى بمنتصف من الكرم التلاد؟ فلا تغررك ألسنة موال تقلبهن أفئدة أعادي، وكن كالموت لا يرثي لباك بكى منه ويروى وهو صاد. فإن الجرح ينفر بعد حين إذا كان البناء على فساد، وإن الماء يجري من جماد، وإن النار تخرج من زناد. وكيف يبيت مضطجعا جبان فرشت لجنبه شوك القتاد؟ يرى في النوم رمحك في كلاه، ويخشى أن يراه في السهاد. أشرت أبا الحسين بمدح قوم نزلت بهم فسرت بغير زاد، وظنوني مدحتهم قديما، وأنت بما مدحتهم مرادي. وإني عنك بعد غد لغاد، وقلبي عن فنائك غير غادي. محبك حيثما اتجهت ركابي، وضيفك حيث كنت من البلاد.